الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ونشهد أن لا إله إلا الله لا جد له ولا ند له لا أصل له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد أساس الحسنات ورأس الطاعات واعبدوا الله فإن العبادة دافعة للسيئات وناهية عن المنكرات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن طاع الله رسوله فقد رشد واهتدى وإياكم البدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن عصى الله رسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق